بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم नाराए तकबीर जमाल अतिया साहब निसर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वश्शम्सि वदुहाहा। माशाअल्लाह। والقمر إذا تلاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها नाराए तकबीर नाराए तकबीर कारी मोहम्मद शेख जमाल अदिया साहब। الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها ما شاء الله سبحان والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها بسم الله
الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم नाराए तकबीर जमाल अदिया साहब मिसर بسم الله الرحمن الرحيم والشمس بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ما شاء الله ما شاء الله والسماء وما